Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار يا جماعه؟ جايبت لكم مفاجاة كثير حلوة، انه SHEGLAM فتح فرع بال Centrepoint ب Dubai Hills Mall. Okay، انا هلا جيت لحتى اشتري products واجربهم انا وياكم هون بالمحل. Okay guys، هلا اشتريت كل المنتجات اللي لازم نجربها سوا. Okay guys، طبعا عندنا هون اول منتج رح نفتحه سوا. Okay، عندنا هذا بيجي lip liner وحمرا. Okay، so هلا حنجربه سوا. حبيت انه lip liner وحمرا مع بعض بمكان واحد، وحبيت اللون. Okay، حاعطي تقييم لهي الحمرا 7 من 10. وهلا عندنا المنتج الثاني واللي هو concealer، حنجرب ونشوف التغطية. طبعا حاعطي تقييم لهذا ال concealer 9 من 10. هذا eyeliner silver، شايفين؟ وفي مثله eyeliner ال gold. والله اني حبيته. Okay، بعطيه تقييم 10 من 10، حبيت. وطبعا ما فيني اجي لهون ما اجيب ال highlighter. وبصراحة بعطي تقييم لهذا ال highlighter 8 من 10، عن جد حبيته. وجبت اكيد ايلاينر، ولاني فاشلة بالايلاينر. حبيت وبعطيه تقييم 10 من 10. عم امسح عشان نجرب حمرة ثانية. Okay، حنجرب حمرة ثانية. انا من محبين الحمر اللي بيجوا هيك فيهم لمعة. بعطيه تقييم 10 من 10. وهون عندنا اخر منتج لليوم، ال eyeshadow palette. برا 1 minute استوعب الجمال. بعطي هذا ال palette 10 من 10. وبس هيك بنكون خلصنا. انا قيمت، واشتروا من SHEGLAM لانه جد المنتجاتهم wow. وبس، love you، bye.